إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستمروا إذا في لا فيديو اللي فاتت، في لي دو فيديو اللي فاتوا كنا خدمنا هاد ليكزومبل 2. خدمنا بديك لا ميثود اللي هي كانت صعيبة شي شوية، المهم حركنا فيها الطباشير مزيان وكانت طويلة شي شوية. إذا دابا بغينا نحلو كذلك نفس لي ليكواسيون ولكن بأوتر ميثود. خليت لا سوليسيون مكتوبة هنا اللي كنا وصلنا ليها، لا سوليسيون اس، باش نشوفوا واش بهاد لا ميثود غادي نوصلوا لنفس لا سوليسيون. إذا أول حاجة شنو غادي نديرو؟ حل لي ليكواسيون فاش في هاد المجال. أول شيء نقد ندير واحد التغيير المتغير باش متبقاش عندي الطونجونت ديال 2x بلس بي سور 4. إذا الناس اللي ما شافوش الفيديو اللي فاتوا يمشيو يشوفوا الفيديو اللي فاتوا باش يعرفوا اش كنديرو، باش يقدروا يستمروا معانا. إذا نحاولوا نديروا واحد التغيير المتغير، اون شونج لا فاريابل، ما نبقاش خدام بهاد اكس صغيره، نقدر ندير واحد لا فاريابل شونجمون دو فاريابل. إذا كومبوز نحط غرونت اكس ديالي، نحطها هي 2x بلس بي سور 4، نحطها بحال هكا 2x بلس بي سور 4. هادي كلها اللي لاصقه في طونجون نحطها هي شنو؟ هي غرونت اكس. اوكي. اذا شنو ولات عندي دابا؟ شنو ولات عندي المتراجحه؟ غتولي عندي راسين 3 طونجونت ديال غرونت اكس بلس 3 صغير من زيرو. ما بقاش عندي طونجون ديال شي حاجه معقده، طونجون ديال غرونت اكس. صافي متفقين؟ المتراجحه انا تهنيت منها، ولكن في اين مجال غادي نحلها؟ واش غادي يبقى المجال عندي هو ناقص بي 3 بي؟ اذا ماشي هو ناقص بي 3 بي. هنا شكون اللي كان كينتمي لناقص بي 3 بي؟ اللي كان كينتمي له هو بوتيت اكس. بوتيت اكس كينتمي لناقص بي 3 بي. دابا انا عندي غرونت اكس، دابا ولات عندي غرونت اكس، غتولي عندي المتراجحه فيها غرونت اكس. متفقين؟ دابا المتراجحه اللي كانت عندي هي شنو؟ هي راسين 3 طونجون 2x بلس بي سور 4 زائد 3 صغر من زيرو، بحيث هاد بوتيت اكس فين كانت كتنتمي؟ بوتيت اكس صغيره كانت كتنتمي ناقص بي 3 بي. انا حل المتراجحه في هذا المجال ناقص بي 3 بي. دابا لا درت شونجمون دو فاريابل، يولي عندي كلشي بغرونت اكس، غتولي عندي راسين 3 طونجون ديال غرونت اكس حيت 2x بلس بي سور 4 حتى هي غرونت اكس، راسين 3 طونجون ديال غرونت اكس بلس 3 صغير من زيرو. ولكن غرونت اكس فين كاين؟ في اين مجال غرونت اكس؟ يعني دابا المتراجحه ما تبقاش الحل ما نحلوهاش الا رديتها بدرجه غرونت اكس، ما نحلوهاش في هذا المجال، نحلوها في مجال اخر اللي كينتمي ليه غرونت اكس. يلا نلقاو فين غرونت اكس فين كتنتمي. الا كانت عندي اكس كاينه فين؟ ناقص بي 3 بي، ناقص بي 3 بي يعني اكس محصوره ما بين شنو؟ ناقص بي 3 بي. فاش نضرب في جوج، اذا 2x نضرب في 2 الوسط، كذلك هنا نضرب في جوج هي ناقص جوج بي، و حتى 3 بي نضربها في جوج هي 6 بي، نزيد بي على 4، اذا 2x بلس بي سور 4 صورة ما بين هنا ما كاينش، ناقص 2 بي بلس بي سور 4، وهنا 6 بي بلس بي سور 4. شنو لينا؟ شنو اضطرنا؟ هذا شكون هو هذا؟ هو غرونت اكس. اذا ولات عندي غرونت اكس محصوره ما بين شنو؟ توحيد المقام هنا ناقص 2 بي في 4 هي ناقص 8 بي زائد بي اللي هي ناقص 7 بي على 8، وهنا ولات عندي 6 بي اللي هي 25 بي على 4. هنا ناقص 8 بي زائد بي ناقص 7 بي على 4. شنو ولات عندي غرونت اكس فين؟ في هذا المجال، هذا ناقص 7 بي 25 بي على 4. شنو ولات عندي دابا؟ السؤال ما بقاش عندي بدلاله اكس، دابا شنو غادي نولي عندي؟ ولات عندي اون ريزو لي ليكواسيون. شكون هي لي ليكواسيون اللي ولات عندي؟ شنو هي لي ليكواسيون اللي ولات عندي؟ راسين 3 طونجون ديال غرونت اكس بلس 3 صغر من زيرو دون الانترفال، فينا انترفال اللي كينتمي ليه غرونت اكس، ماشي هذاك الانترفال موال بي 3 بي، في الانترفال اللي هو ناقص 7 بي على 4 25 بي على. رجعنا ولات شوف السؤال من هنا
رجعت للسؤال بسيط. لأن متراجحة فيها طونجونت عادية اللي كنا صاوبينها في الأول، ماشي في اللي كنا صاوبين في ليكزومبل واحد، ليكزومبل 1، ماشي في ليكزومبل 2، في ليكزومبل 1. طحنا في متراجحة بسيطة. شتي شونجمون دو فاريابل شحال نفعني؟ تبدل ليا حتى المجال، مبقاش المجال هو المجال اللي غادي نخدمو فيه، المجال واعر. بحال بدلتي سؤال بسؤال، بدلنا هاد السؤال ولا بهاد السؤال. اون ريزو لين ايكواسيون جديده هي هادي، ولكن الفاريابل فيها هو كونت اكس. كونت اكس بحيث كونت اكس كاينه في ناقص 7 بي على 4 25 بي على 4. كنظن هنا طحنا في ان ايكواسيون اللي هي بسيطه. يلا نحلو دابا سؤال جديد. شوف من السؤال طحنا في سؤال، دابا ولات عندي هاد السؤال. الحل ديال هاد المتراجعه راه هو الحل ديال هاد المتراجعه بحال نفس الشيء، درنا شونجمون دو فاريابل. يلا نحلو نقادو المتراجحه، يلا نديرو كاع لي زيتاب اللي كنعرفو. نقادو المتراجحه شنو ولات عندي تما؟ راسين 3 طونجون دو اكس اصغر او تساوي، جبت 3 الجهه الاخرى تولي عندي موان 3. اذا راسين 3 نحيد هذيك راسين 3، اذا طونجون دو اكس اصغر من موان 3 سور راسين 3. اذا طونجون دو اكس اصغر او تساوي، نضرب في المرافق موان 3 راسين 3 sur 3 نختزل. إذا طونجون دو إكس أصغر أو تساوي من موان راسين 3. إذا طونجون دو إكس أصغر أو تساوي من موان راسين 3. شكون هي راسين 3؟ راسين 3 sur 2. راسين 3 شكون هي راسين 3؟ إذا 1 sur 2 راسين 3 sur 2 نضرب في المقلوب. إذا راسين 3 هي الطونجون ديال بي على 3. طونجون ديال بي على 3. إذا راسين 3 هي الطونجون ديال بي على 3. إذا باش نحيد هذا الناقص من هنا قلت لكم نطبقوا ديك القضية ديال طونجونت ناقص إكس كتساوي ناقص طونجونت إكس. طونجونت ديال ناقص إكس كتساوي ناقص طونجونت دو إكس. إذا باش نحيد هذا الناقص من هنا ناقص طونجونت إكس راه هي الطونجونت ديال ناقص إكس. إذا طونجونت دو إكس أصغر أو تساوي ناقص طونجونت بي على 3 هي الطونجونت ديال ناقص بي على 3. الو وي المتراجحه كانت عندي دايره بحال هكا. شنو درت؟ خاصني نبقى بالكونت اكس، خاصني نبقى بالفاريابل ديالي، الفاريابل كونت اكس، كلشي كونت اكس. كونت اكس مابقاش عندي دابا هذا البوتيت اكس، كلشي كونت اكس. فرق كبير، فرق كبير. كونت اكس انا باش نبدا فرق كبير صافي. قلت كونت اكس دابا عندي خدام كونت اكس. كونت اكس راه كتساوي 2 اكس بلس بي سور 4. فهمتي راه الشونجمون دو فاريابل ديالي هو هذا الشونجمون دو فاريابل ديالي، هذا هو الشونجمون اللي درت. اوكي نخدم دابا كونت اكس. اذا شنو نمشي ندير؟ المتراجحه ردينا دايره بحال هكا، نحلوا المعادله يعني اون ريزو ليكواسيون في ا. شكون هي ليكواسيون؟ طونجون دو كونت اكس كتساوي طونجون ديال موان بي سور 3 في الانترفال صافي. في الانترفال دون الانترفال الى انترفال. هاد الانترفال عندك تنسى واش تبقى دير الانترفال الاخر صافي. الانترفال الاخر سالينا مابقاش عندنا. اذا موان 7 بي سور 4 25 بي على 4. يلا نحلوها بعدا في ا ونديرو التقطيع. نحلوها في ا. اذا طونجون اكس كتساوي طونجون، اذا اكس ايكال ناقص بي على 3 زائد كا بي بحيث كا تنتمي الى زد. اذا هذا هو الحل فين؟ هذا الحل في ا سهله. طونجون اكس كتساوي طونجون ديال شي حاجه، هو هذاك اكس تساوي ديك الحاجه زائد كا بي. اكس تقايس ناقص بي على 3 زائد كا بي، ماشي 2 كا بي غير كا بي. إكس كتساوي ناقص بي على 3 زائد كا بي بحيث كا تنتمي إلى زد. نديرو التقطيع. يلا إذا ناقص بي على 3 زائد كا بي مؤطرة ما بين ناقص 7 بي على 4 25 بي على 4. نزيد بي على 3 من جميع الأطراف. إذا ناقص بي على 3 زائد كا بي زائد بي على 3 25 بي على 4 زائد بي على 3.
ناقص 7 بي على 4 زائد بي على 3. ولات عندي ك في الوسط. هنا تحيد المقام، المقام 1 هو 12. 4 في 3 إذا 25 في 3 هي 75. بي 3 في 4 إذا بي في 4 هي 4. وهنا المقام 1 هو 12. 4 في 3 إذا ناقص 7 في 3 هي ناقص 21. بي 3 في 4 هي بي زائد 4 بي. نحيد بي من جميع الأطراف تبقى لي ك محصورة ما بين 75 زائد 4 هي 79 على 12. وهنا ناقص 21 زائد 4 هي ناقص 17 ناقص 17 على 12. تأكد ما خاصنيش نخطأ باش ما نستمرش بالخطأ. إذا ناقص 21 زائد 4 هي ناقص 17 ناقص 17 على 12 تما 75 زائد 4 هي 79. إذا ك محصورة ما بين جوج القيم، يعني ك محصورة ما بين ناقص 17 على 12 هي ناقص 1.5. 79 على 12 تقريبا هي 6 في 12 72. إذا 6.6 إذا 6.6 إذا شنو هي ك؟ إذا تقريبا 0 1 2 3 4 5 6 7 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3. إذا ناقص 1.5 صحيح ناقص 1.5. إذا ناقص 1.5 هنا و 6.6 هنا. إذا puisque k appartient à z alors k appartient شنو هما القيم اللي تاخذ؟ ناقص 1 0 1 2 3 4 5 6. إذا هادو هما القيم اللي عندي. نمشي نحسب pour k égale on remplace pour k égale on remplace. هاد العملية اللي دائما كنديروها pour k égale k égale moins 1. هنا شنو هي مجموعة التعريف؟ ما هضرناش على مجموعة التعريف. شنو هي مجموعة التعريف ديالنا؟ خاص هاد كغونت اكس، حيت كغونت اكس هي اللي كاينة، هي لاصقة في طونجونت. خاص هاد كغونت اكس ما تساويش بي على جوج وما تساويش ناقص بي على جوج، يعني ما تساويش بي على جوج زائد كابي. واخا نديرو مجموعة التعريف، نسالي بعدا الحلول ونديرو مجموعة التعريف. اوكي، مجموعة التعريف نعاودوها نديروها، صافي نديروها، سي با كاف نديروها. واخا ما نحتاجوهاش، انا قلت لكم انا بلا ما نديروها ما تحتاجهاش. ملي كتكون عندك طونجونت لاصقه فيها غير اكس صافي هاد اكس ما خاصهاش تساوي بي على جوج ما تساويش ناقص بي على جوج، ما تساويش هادوك جوج نقط المعروفه. هادوك جوج نقط، هاد النقطه وهاد النقطه صافي جوج نقط هادي وهادي صافي. يلا نمشيو نكملو الحلول ديالنا. اذا بور كا ايكال موان 1 نبدا بموان 1 نعوض هنا في ناقص بي على 3. اذا هنا في البلاصه. اذا غونت اكس شوف غونت اكس ماشي بوتيت اكس. انا دابا مابقاش عندي بوتيت اكس. غونت اكس كتقايس ناقص بي على 3 زائد ناقص 1. اذا اللي كتقايس ناقص بي على 3 ناقص بي. اذا اللي كتقايس ناقص 4 بي على 3. هذا هو الحل الاولاني ما نخطاش باش ما نمشيش بالخطا. اذا ناقص بي تري بيان. بور كا ايكال زيرو اكس تقايس نمشي نعوض كا بزيرو. هنا دائما كتعوض هنا ديما تعوض كا تعوضهم بدوك القيم كاملين هنا. اذا ناقص بي على 3 زائد 0 بي اللي كتقايس ناقص بي على 3. بور كا ايكال 1 اكس تقايس ناقص بي على 3 زائد 1 بي. سي بيان. اللي كتقايس اكس كبيره دائما اكس كبيره. حتى نتوما غادي تبقاو تغلطوا ديروا اكس صغيره تخلطوا اكس صغيره مع اكس كبيره. لا تكونسونطراو لو ماكسيموم حيت انت دابا في اكس كبيره هي اللي عندك. اذا اكس كبيره كتقايس ناقص بي على 3 زائد هذه تعطيني 2 بي على 3. بور كا ايكال اكس كبيره ايكال تقايس ناقص بي على 3 زائد 2 بي.
اللي كتقيس 6 بي 5 بي على 3 و كا إيكال إكس تقيس ناقص بي على 3 زائد 3 بي 9 بي ناقص بي هي 8 بي على 3 شحال باقي ليا كا مازال و كا إيكال 4 7 فوا إكس تقيس ناقص بي على 3 زائد 4 بي اللي كتقيس 12 بي 11 بي 11 بي على 3 و كا إيكال 5 إكس تقيس إكس تقيس ناقص بي على 3 زائد 5 بي 15 ناقص بي اللي هي 14 بي على 3 dernièrement pour k égale 6 x تقيس ناقص بي على 3 زائد 6 بي اللي كتقيس 17 بي على 3 جيسبيغ يكون هذاك الشيء واضح 17 بي على 3 واش باين داك الشيء في السبوره تري بيان فوالا اذا هادو الحلول شحال من حل لقيت 1 2 3 4 5 6 7 8 7 8 اذا 8 ديال الحلول عندي دابا شنو نمشي ندير ملي لقيت الحلول نمشي ندير لومبلاسمون في لو سيركل تريغونوميتريك بزاف وصلت لومبلاسمون ديال لو سيركل تريغونوميتريك ما احتاجيش نمشي ندير مجموعه التعريف كما قلت لكم قبيله هما دوك جوج نقاط بي على جوج وناقص بي على جوج اوكي حيت عندي الحاجه اللي لاصقه في طونجونت هي كونت اكس شنو نمشي ندير دابا نمسح شي شويه خذوا دي نوت اوكي خذوا دي بوين توجور خذوا دي بوين اذا نمسح هنا شي شويه نمسح هنا نخلي هذا الشونجمون د فاريابل ديالي غادي نحتاجو السؤال مسحتو حنا دابا كنحلوا هذيك المتراجحه اللي مسحت هنا كنحلوها في ذاك المجال في هذا المجال ناقص 7 بي على 4 25 بي على 4 هذاك المجال اذا نرسم الدائره اون بلاص نكتب هنا اون بلاص لي سوليسيون sur le cercle trigonométrique. Finalement, dans l'emplacement, تقريبا واضح. هذا هو الطونجون. يلا ندير لومبلاسمون ديال هادشي ديالي. عندي كلشي فيه بي على 3. إذا هذا زيرو راه باين داكشي. إذا هذا زيرو. وين نزيد نرسم هذا مقاد. تقريبا هو هذا. بي على 3. إذا كلشي فيه على 3 على 3 على 3 على 3. إذا كلشي على 3 نقسم هادي على 3. بي نقسم على 3. والتحتانية تاهي ناقص بي باش لا احتاجيت ناقص إذا غادي تكون دايرة بحال هكا تقريبا. يلا نبداو بالاولاني. شوف الترتيب مهم. نبداو بالاولاني ناقص 4 بي على 3. إذا بي نقسمها على 3 هاي بي نقسمها على 3 وناخذ 4 في اتجاه معاكس 1 2 3 4. إذا هادي شكون ناقص 4 بي على 3. نزيد بالترتيب أنا كننصحكم دائما بالترتيب. ناقص 4 بي على 3 دابا ناقص بي على 3. إذا ناقص بي على 3 كنقسم على 3 وناخذ طرف واحد بحال عندك ناقص 1 بي على 3. ها هي إذا ناخذ هاي بي على نقسم على 3 ديجا وناخذ طرف واحد هاي ناقص بي على 3. إذا ندير شكون ناقص بي على 3. شكون موراه 2 بي على 3. إذا هي بي على 3 مقسومة إذا ناخذ جوج 1 2 طرف في هذا 2 بي على 3. هما شنو الحل ديال المعادله هذه المتراجحه البسيطه. الحل ديالها كيكون عباره عن جوج نقط متقابلين بالنسبه للاصل. هما جوج نقط متقابلين. جوج نقط ملي غادي يكون اذا 2 بي على 3 هنا شكون مازال
5 بي على 3. إذا 1 جوج 3 4 5. إذا 5 بي على 3 هنا. أوكي. شكون مازال؟ 8 بي على 3. 8 بي على 3. إذا غنبدا مزال دائما 1 جوج 3 4 5 6 7 8. هنا جوج نقاط فقط. 8 بي على 3. 11 بي على 3. إذا 1 جوج 3 4 5 6 7 8 9 10 11. إذا هذه 11. وي 11 بي على 3. 14 بي على 3. 1 جوج 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. إذا هنا بقاتنا ديغنيغمون تكون شكون هي 17 بي على 3 تكون هي يعني. شي الترتيب شحال كينفع بالإمكانية منبقاش نقلب عليهم. واحد هنا تحط هنا صافي غنتبع طاق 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 صافي نقادو ماك. داير هما جوج نقاط. 8 ديال الحلول مثلهم جوج نقاط متقابلين بالنسبة للأصل المعلوم. وشحال الطونجون ديال جوج نقاط؟ جوج نقاط الطونجون ديالهم هو طولو. أنا نزيد نطول هي هاد القيمة هادي. شحال كتساوي هاد القيمة؟ هي شحال؟ هي ناقص غاسين 3. طونجون دو إكس ناقص غاسين 3. صافي باش تعرفوا هاد القيمة هادي. ديما سيروا رجعوا للمتراجحة فين عندي الطونجون أصغر من واحد القيمة ولا الطونجون أكبر. دابا هاد جوج نقط هما الحل. هاد جوج نقط هما الحل. هاد الأفاصيل كاملين هما الحل ديال المعادلة. طونجون دو إكس تساوي ناقص غاسين 3. طونجون دو إكس حتى هما الحلول ديال المعادلة. إلى المعادلة طونجون دو إكس تساوي موان غاسين 3. طونجون ديال كاع هاد لي زيكس ديال هاد القيم شحال كيساوي ناقص غاسين 3. متفقين؟ فوالا. إذا حنا بقينا شكون هما لي بوان اللي ما معرفاش فيهم لي بوان اللي ما معرفاش فيهم هادي المتراجحة ديال هاد المتراجحة هما دايما حيت عندي غير إكس كبيرة هي اللي لاصقة. كاين هاد النقطة وكاين هاد النقطة عندي. جوج نقاط ما معرفاش فيهم المتراجحة. ما جوج نقاط ما نبقاش نقلب عليهم بزاف. اوكي متفقين؟ فوالا. إذا هادي هي الخطوات تمثل الحلول. تحط لي بوان اللي ما معرفاش فيهم المتراجحة. ودابا خاصك تمشي دير شنو خاصك تمشي دير؟ خاصك تمشي تحط المجالات بحال اللي فين كنديرو مجال بورن ان في بورن سو. شنو هو البورن ان شنو هو البورن سو؟ نشوف واش هاد البلاصه باينه. واش هاد البلاصه باينه؟ لو ماكسيموم حاولت نبينها لو ماكسيموم. والفوق حتى هو راه باين. الوغ اول حاجه درنا هي شنو اخر حاجه صوبنا حطينا الحلول اللي لقينا حطيناهم على الدائره المثلثيه. هاد جوج نقاط هما اللي ما عارفاش فيهم المتراجحه ديالي. شنو غادي نمشي ندير دابا؟ غنمشي نشوف البورن انف كيف ما مولفين كنديرو نحطوا البورن انف فين هو الاصغر حيت حنا كنحلوا المتراجحه في هذا المجال. اذا نحط فين البدايه ديال المجال ديالي ناقص 7 بي على 4. فين جات ناقص 7 بي على 4؟ اذا ناقص 7 بي على 4 نخدم بالابيض نيت. ناقص 7 بي على 4 اذا خاصني نقسم بي على 4 وناخذ 7. اذا هي بي على 4 هذه بي قسمها على 4. قسموا على 4 طرف. كاين الطرف 1 2 عاوتاني تا نقسموا على 2 وتا نقسموا على 2. اذا فوالا. اذا تعطيني تقريبا هنا بي على 3. هنا غادي تكون نقسم هذه على 2 وزيد ثاني نقسم على 2 بي على 4. فوالا. 1 2 3 4 ولا عاوتاني في المحل المباشر 1 2 3 4.
يلا نمشيو نشوفو ناقص 7 بي على 4. البداية ناقص 7 بي على 4، إذا هي زيرو. ها ناقص 1، ها هي بي قسمتها على 4، ناخد 7 طروفة في اتجاه المعاكس. 1 2 3 4 5 6 7. إذا هادي شحال؟ هادي هي بداية المجال ديالي، ناقص 7 بي على 4. يلا نبقى غادي خاصني نلقى الافاصيل ديال هاد الجوج اللي ما معرفاش فيهم دابا، هاد الجوج اللي ما معرفاش فيهم متراجحه، هاد الجوج. يلا نحاولوا نلقاوهم، ساعدوني الله يخليكم، ساعدوني باش نلقاوهم. اذا هكا كندير ناقص 7 بي على 4. شحال زدت؟ انا ناقص 7 بي على 4 وكنرتفع في المجال، ناقص 7 بي على 4 وكنرتفع في المجال. نبقى غادي غادي كنرتفع حتى نوصل ل 25 بي على 4. شوف فين جات. اذا انا ناقص 7 بي على 4، عاونوني. ناقص 7 بي على 4 بقيت غادي كنزيد. انا وصلت لهاد الرون بوان، هادي اللي ما عرفاش فيها المتراجعه. شحال كتساوي؟ هادي شحال كتساوي؟ الا انطلقتي ديما الانطلاقه ديالك من ناقص 7 بي على 4 البدايه. شحال زدتي عليها؟ زدتي عليها ماشي 4 دورة، 4 دورة هي بي على جوج. زدتي عليها غير هاد القوس. هاد القوس شحال كيساوي؟ زدتي في المنحى الموجب بطبيعه الحال. هاد القوس شحال كيساوي؟ الا كانت هادي بي على جوج، هاد القوس بي على جوج، وهذا النص، هنا النص ديالو، هاد القوس النص ديال هاد القوس هذا. الا كانت هادي بي على جوج، هاد القوس شحال كيساوي؟ كيساوي بي على 4. النص ديال 4 دورة، النصف ديال 4 دورة، هادي هي 4 دورة. 4 دورة النصف ديالها، هذا النصف ديالها هو بي على 4. اذا هنا الا كانت هادي ناقص 7 بي على 4، هادي شحال تاخذ؟ تاخذ بي، تاخذ ناقص 7 بي على 4 زيد عليها شحال؟ بي على 4. زيد على هاد القويس هذا، زيد على هاد القويس. اذا ناقص 7 بي على 4 زيد عليها بي على 4 هي ناقص 6 بي على 4. اختزل بجوج هي ناقص 3 بي على جوج. اذا هادي هي شحال؟ هي ناقص 3 بي على جوج. متفقين؟ اوكي. زيد السمر بصح هادي، بصح هادي ناقص 3 بي على جوج. دابا ناقص 3 بي على جوج، انا نزيد عاوتاني الصفر، نزيد نصمر شويه، زيد سير نيشان انا. ناقص 3 بي على جوج زيد عليها شحال دابا؟ زدت عليها نصف دوره، زدت عليها بي. اذا ناقص 3 بي على جوج زدت عليها نصف دوره، زدت عليها بي. شحال تعطيني هادي؟ درت واحد المقام ناقص 3 بي زائد جوج بي اللي هي ناقص بي على جوج. اذا هادي شحال؟ هادي هي ناقص بي، هادي راه هي ناقص بي على جوج. صافي. انا في ناقص بي على جوج، ناقص بي على جوج زيد عليها عاوتاني نصف دوره، حيت خاصني نوصل حتى 25 بي على 4، خاصني نوصل لهاديك 25 بي على 4. انا في ناقص بي على جوج زيد عليها عاوتاني نصف دوره اخرى، ها هي ناقص بي على جوج زائد شحال؟ ناقص بي على جوج زيد عليها بي، زيد عليها نصف دوره. شحال تعطيني؟ درت واحد المقام ناقص بي زائد جوج بي هي بي على جوج. اذا هادي عاوتاني انا وصلت ليها شحال عندها؟ بي على جوج. مازال بعيد، مازال ما وصلت ل 25 بي على 4. كنت هنا في ناقص 7 بي على 4 هي البدايه، وصلت ناقص 3 بي على جوج، وصلت ناقص بي على جوج. انا دزت على هذيك وصلت لاش؟ وصلت لبي على جوج. شحال هو العدد اللي مضروب هنا؟ هنا شحال هو العدد اللي مضروب في بي؟ هو 1 على جوج. شحال هي 1 على جوج؟ 1 على جوج هي 0.5. 0.5 مضروبه في بي. وهنا شحال خاصني نوصل؟ 25 على 4. 25 على 4 تقريبا راه هي 25 على 4 راه هي 5.9. مازال هذه دابا يلا وصلت 0.5 حيت 1 على جوج بي على جوج هي 1 على جوج. يلا وصلت ل 0.5 بي، 0.5 بي وي. خاصني نوصل 5.9 بي، خاصني نوصل لهذيك. اذا مازال نزيد نستمر. اذا بصح هنا مجال طويل. اذا بي على جوج دابا بي على جوج زيد عليها عاوتاني بي. اذا بي على جوج زيد عليها بي هي 3 بي على جوج. انا وصلت هنا 3 بي على جوج هي 1.5 بي. قربت نوصل 5.9. اذا 3 بي على جوج 3 بي على جوج زيد عليها عاوتاني نصف دوره، زيد عليها بي. اذا هي شحال؟ 3 بي زائد 2 بي هي 5 بي على جوج. انا وصلت ل 5 بي على جوج. هنا
شحال 5 بي على جوج. 5 بي على جوج، 5 بي على جوج هادي زيد عليها بي. إذا شحال تعطيني 5 بي هي 7 بي على جوج. أنا وصلت هنا، هي 5 بي على جوج زيد على بي هي 7 بي على جوج. 7 بي على جوج عاوتاني، هاد 7 بي على جوج زيد عليها عاوتاني نصف دورة اللي هي بي. شحال ولات؟ شحال؟ هي 9 بي على جوج. 9 بي على جوج هي 4.5. إذا مازال ما وصلت ل 5.9. إذا هادي شحال؟ عاوتاني غتاخد هي 9 بي على 9 بي على جوج. هادشي مازال بعيد. 9 بي على جوج هي 4.5. مازال ما وصلت 5.9. إذا 9 بي على جوج زيد هنا، زيد عليها نصف دورة. 9 بي على جوج زيد عليها عاوتاني نصف دورة. بي هي شحال؟ هي 11 بي. 11 بي على جوج. كنظن صافي 11 بي على جوج لا زدت عليها بي، 11 بي على جوج لا زدت عليها بي، لا فت هادي النقطة. نشوف شحال تعطيني 11 بي على جوج، شحال خاصني نزيد عليها؟ 11 بي على جوج هي 5.11 على جوج بي، ولا 11 بي على جوج هي 5.5. قربت نوصل 5.9. إذا نزيد حتى لهنا، نزيد حتى لهادي. إذا 11 بي على جوج شحال نزيد عليها؟ نزيد عليها بي على جوج. شحال تعطيني؟ 11 بي على جوج لا زدت عليها بي على جوج، لا زدت عليها 4 دورة. 11 بي على جوج زائد بي على جوج هي 12 بي على جوج اللي هي 6 بي. إذا فت هذيك. عندك نكون أنا ضغط هنا، إذا ناقص 3 بي على جوج. إذا بلاتي كانت هنا ناقص 7 بي على 4، ناقص 3 بي على جوج أكيد، ناقص 3 بي على جوج وصلت لزيرو تولي هادي بي على جوج. وي بي على جوج لا زدتي عليها هي بي على جوج لا زدتي عليها بي على جوج لا زدتي عليها بي هي 5 بي على جوج. فين؟ وي بلاتي ناقص 3 بي على جوج هي هادي لا زدت عليها بي. ناقص 3 بي على جوج لا زدت عليها بي. إذا هي شحال؟ لا زدت عليها بي هي ناقص ناقص 3 بي على جوج لا زدت عليها بي هي ناقص بي على جوج. هي ناقص بي على جوج لا زدت عليها بي هي بي على جوج. هي بي على جوج لا زدت عليها بي هي 3 بي على جوج. 3 بي على جوج لا زدت عليها بي هي 5 بي على جوج. 5 بي على جوج لا زدت عليها بي هي 7 بي على جوج. 7 بي على جوج لا زدت عليها بي هي 9 بي على جوج. مزيان. 9 بي على جوج لا زدت عليها بي هي 11 بي على جوج. تري بيان. إذا فوالا، إذا هي 11 بي على جوج. إذا 11 بي على جوج شحال نزيدو عليها هنا باش نوصل باش نوصل لهاديك، باش نوصل 25 بي على 4. ما خاصنيش نزيد دابا بي كامله، حيت إلا درت بي كامله 11 بي على جوج لا زدت عليها بي لا زدت عليها بي شحال تعطيني؟ هي 13 بي على جوج. 13 بي على جوج غنكون فت 13 بي على جوج هي شحال؟ 13 بي على جوج هي 6 غنكون فت. إذا 11 بي على جوج نزيد عليها هادي 11 بي على جوج. هاد النقطة إلا زدت عليها 4 دورات لا زدت بي على جوج شحال تولي عندي؟ 12 بي على جوج اللي هي 6 بي، وأنا ما عنديش تما 6 بي. نزيد عليها غير 4 دورات، نزيد عليها غير 4 ماشي 4 دورات، أنا النص ديال 4 دورات. نزيد عليها غير هذا، نزيد عليها غير القيمة هادي، غير هاد البلاصة هادي، نزيد عليها غير 4. غير الطريف هذا، هاد الطريف هاد القوس هذا شحال هو هاد القوس؟ هو بي على 4. إذا 11 بي على جوج نزيد عليها غير هاد القويس هذا، نزيد عليها بي على 4. المقام موحد هو 4. إذا 11 ضرب جوج هي 22 بي على، حيت جوج ضرب جوج هي 4، 11 في جوج هي 22 زائد بي اللي هي شحال؟ هي 23 بي على 4. هذه شحال هاد البلاصة هادي؟ 23 بي على 4 وصلنا دابا، وأنا خاصني 25 بي على 4. إذا شنو نزيد عليها؟ مازال ما وصلت 25 بي على 4. إذا 11 بي على جوج نزيد عليها، ما نزيدش عليها بالقويس هذا، نزيد عليها بالقوس هذا كامل، نزيد عليها بي على جوج.
شحال تولي عندي هنا؟ 11 بي على جوج زائد بي على جوج هي 12 بي على جوج اللي هي 6 بي. هاد البلاصه دابا غادي تولي هي 6 بي. اذا فتنا 25 بي على 4. شحال هي 25 لا 25 بي على 4 ماشي هي 5 فاصلة، راه هي 9 هي 6 فاصلة. اذا نزيدو عليها اكثر، نزيدو على هاد القوس حيت لا زدت هاد القوس هذا واخا كثرت عليكم هنا. المهم حيت انا خاصني نقلب على القوس اللي نزيد عليه فين جات 25 بي على 4. نمشيو نقلبوا عليها راه فين نلقاوها. المهم حنا مابغيتش نبقى نقلب عليها. انا وصل هذا كنت في ناقص 7 بي على 4 وصلتنا 3 بي ناقص 3 بي على جوج ناقص بي على جوج بي على جوج 3 بي على جوج 5 بي على جوج 7 بي على جوج 9 بي على جوج 11 بي على جوج. صافي خاصني ما نوصلش عندها حيت لو وصلت هنا غادي نفوت المجال غنخرج على المجال. 11 بي على جوج شحال زدت عليها؟ 25 على 4 راه هي 6 فاصلة. زدت 4 دورات 6 بي على جوج انا وصلت ل 6 بي بالضبط. اذا مازال خاصني نزيد، ما نزيدش هذا القويس، ما نزيدش هذا القوس هذا، نزيد هذا القوس كامل حتى لهنا، نزيد حتى لهاد البلاصه حتى لهنا نزيد بي على 4 وبي على 4 وبي على 4 نزيد 3 بي على 4. اذا ها هي 11 بي على جوج نزيد 3 بي على 4. هاد النقطه هادي كنت فيها كانت 11 بي على جوج نزيد هاد القوس هذا هنا حد هنا، يعني بي على 4 وبي على 4 وبي على 4 نزيد 3 بي على 4. درت واحد المقام مقام 1 و4 جوج في جوج هي 4 11 في جوج هي 22 بي زائد 3 بي اللي هي 25 بي على 4. اذا هاد النقطه هادي راه هي شكون؟ هي 25 بي على 4. هاد النقطه هادي هي في نفس الوقت ناقص 7 بي على 4 هي البدايه، وملي ضربت عليها دورات حنا فيها هي النيت هي النهايه هي 25 بي على 4. يعني هاد الافصول وهاد الافصول كيمثلوا نفس النقطه على الدائره هي هذه هي بدايه المجال. شحال وانا كندور ونوصلها هي النيت اللي هي 25 بي على 4. متفقين؟ ومحتاج شنو محتاج هاد النقط حتى هما ندير لهم الافاصيل ديالهم راه ممكن نعرف لهم الافاصيل ديالهم باش ديك القضيه ديال التاطير حتى هما النقط اللي ما معرفاش فيهم المتراجحه لينيكواسيون. شنو غادي نمشي ندير كونت اكس كبيره تخالف ماذا؟ تخالف بي على جوج زائد كابي بي على جوج زائد كابي هما جوج نقط، وندير التاطير ديال بي على جوج زائد كابي ندير ليه التاطير في هاد البلاصه هادي ونخرج شنو هما الافاصيل بي على جوج زائد كابي ندير لها محصوره ما بين هادي وهادي ونخرج كا ونمشي نعوض في بي على جوج زائد كابي غادي نلقى هاد الافاصيل ونستفهم ناقص 3 بي على شنو طاق نستفهم نيشان. ولكن لا داعي باش نبقى ندير التاطير وكذا وهاديك فيت فين نحطهم حتى دو ساهلين تجبدهم بهاد الطريقه اللي درنا. صافي متفقين؟ دابا شنو غادي نمشي ندير؟ نقلب على القوس اللي خدام ليا. شنو عندي طونجون دو اكس اصغر صافي طونجون دو اكس اصغر. فين هو طونجون دو اكس اصغر؟ شنو غادي ناخذو الا كانت اصغر من شي عدد؟ شنو قلنا؟ اين القوس اللي غادي ناخذو؟ شنو هو القوس اللي خدام ليا اصغر؟ ناخذو القوس الذي يوجد على ماذا؟ على اليسار جو بونس على اليسار على هذا العمودي. شكون هو اليسار هنا؟ هو هذا ها القوس ها العمودي. ناخذ هذا القوس هذا الذي يوجد على اليسار. اللي ما فهمنيش معنيت على اليسار يشوف لا فيديو اللي فاتت حيت عندي طونجون دو اكس اصغر ناخذ هذا القوس هذا. بطبيعه الحال ناخذ القوس المقابل له. هذا القوس المقابل له هو هذا القوس هذا. بزاف ما مشيت خديت البلاصه اللي خدامه ليا. اي اكس خديتي هنا طونجون ديالك غادي تكون صغر من ناقص غاسين تخوا صغر. صافي متفقين؟ اذا عندي هذا القوس وعندي هذا القوس. يلا نمشيو نصاوبوا الاس. شكون هي اس؟ بصح هنا اذا ماشي اس ما غاديش نسميها اس
يعني مجموعة الحلول ديالي اكس كبيرة فين خاصها تكون كتنتمي، اكس فين خاصها تكون كتنتمي. حيت دابا انا خدام اكس كبيرة. يلا نبداو المجال ديالي، نبدا من هاد النقطة بطبيعة الحال. نبدا من البورن انف. شنو هو البورن انف؟ هو هذا ناقص 7 بي على 4. هذا هو البورن، اصغر بورن، حيت اين مجال اللي خدامين فيه. ناقص 7 بي على 4 حتى 25 بي على 4. نبدا من هذا ناقص 7 بي على 4. اذا انا غادي كنترتب ما خدامش، ولكن انا وصلت هذا خدام. منين كيبدا؟ من ناقص 3 بي على 2 ما داخلاش حتى لياش، حتى ناقص 4 بي على 3 داخله، حيت عندي عباره عن حل. اذا هو هذا مشى، هذا مشى، زيد نصامت انا وصلت هذا من ناقص بي على 2 اتحاد، من ناقص بي على 2 حتى لياش، حتى ناقص بي على 3. ناقص بي على 3 داخله حتى عباره عن حل. اذا هذا مشى، هذا مشى، زيد انا وصلت. فوق ما كنوصل لهذا الكروشي نكتبو، يعني هذا ملي بادي من بي على 2 هاي بي على 2 حتى 2 بي على 3 اتحاد، بي على 2 حتى 2 بي على 3. انا وصلت عاوتاني لهذا. منين كيبدا من هاد النقطه اللي هي 3 بي على 2 3 بي على 2 ها هي 3 بي على 2 حتى 5 بي على 3 اتحاد، حتى 5 بي على 3 زيد من 5 بي على 2 من 5 بي على 2 من 5 بي على 2 هذه حتى 8 بي على 3 5 بي على 2 حتى 8 بي على 3 شاد باش ما كنكادريها زعما باش صافي ما بقاش نحسبها. زدت دابا عاوتاني من 7 بي على 2 ديما النقطة اللي ما معرفاش فيها المترجحة ما خارجة من 7 بي على 2 حتى 11 بي على 3 حتى 11 بي على 3 زيد من 9 بي على 2 من 9 بي على 2 حتى 14 بي على 3 حتى 14 بي على 3 زيد من 11 بي على 2 11 بي على 2 ها هي من 11 بي على 2 حتى 17 بي على 3 حتى 17 بي على 3. انا وصلت هنا طق انا وصلت 25 بي على 4 صافي نسالي الحلول. اذا هذا هو الحلول ديالي. اذا هذه مجموعه الحلول. هذه فين كاين اكس كبيره غونت اكس. انا واش بغيت غونت اكس؟ ما بغيتش غونت اكس، بغيت بوتيت اكس. دابا هذه مجموعه الحلول ديال المتراجحه اللي فيها غونت اكس. دابا انا شنو بغيت؟ بغيت بوتيت اكس. فين كاين بوتيت اكس؟ السؤال الاصلي هو لقى لي مجموعه الحلول ديال اللي فيها ديال المتراجحه اللي فيها بوتيت اكس. سهله. كيفاش غادي نمشيو نديرو؟ شنو الشونجمون دو فاريابل؟ هنا فين نشوف هاد البلاصه. الا كانت غونت اكس كياخذ هذوك القيم في هذاك المجال غنمشي نعوض باش نعوض غونت اكس باش دابا فين؟ حيت فين هي مجموعه الحلول اللي خاصنا نوصلوا ليها؟ خاصنا نوصلوا لهذه. غنشوفوا واش نوصلوا ليها ولا ما نوصلوش ليها. اذا عندي غونت اكس شحال كتساوي 2 اكس بلس بي سور 4 ياك. اذا ما كانت غونت اكس هي ناقص 3 بي على 2 غونت اكس ناقص 3 بي على 2. حاول تخرج ليا بوتيت اكس. شحال تكون كتساوي بوتيت اكس؟ هنا خدمي شويه العقليه ديالك، خاصك العقل تخدمو شويه، لا لوجيك تخدمها. اذا كانت غونت اكس هي 2 اكس بلس بي سور 4
خرج ليا بوتيت اكس بدلاله كرونت اكس. اذا انت خلي 2 اكس هنا، اذا تولي عندي كرونت اكس ناقص بي على 4 كتساوي شحال؟ 2 اكس. جبت بي على 4 جبتها لهنا، ولات عندي كرونت اكس ناقص بي على 4 كتساوي شحال؟ 2 اكس. اذا شحال هي بوتيت اكس؟ هي الاكس زائد بي على 4 ضربها فاش؟ ضربها في 1 على 2 ولا قسمها على 2، هي ضربها في 1 على 2. اذا شحال هي بوتيت اكس؟ هي 1 على 2 في كرونت اكس زائد بي على 4. هادشي اللي كاين. ممكن دير لها، ممكن دير بحال هكا. اذا خليها هكا، خليها هكا. انت لقيتي بوتيت اكس من هذاك الشونجمون فاريابل اللي درتي، من هذاك الشونجمون فاريابل لقيتي بوتيت اكس شحال كتساوي؟ بوتيت اكس بدلاله ماذا؟ بدلاله كرونت اكس. دابا عندك كرونت اكس كاين ثاني المجال اللي فيه من هنا حتى لهنا. كرونت اكس ممكن ياخذ هذه القيمه الى هذه القيمه، كرونت اكس ممكن ياخذ هذه القيمه هذه. اذا الا كان كرونت اكس كيساوي هذه القيمه، شحال كتساوي بوتيت اكس؟ هاتي بوتيت اكس شحال كتساوي؟ كنقولوا تقايس بوتيت اكس شحال كتساوي؟ 1 على 2 كرونت اكس، 1 على 2 كرونت اكس. شحال هي كرونت اكس؟ هي ناقص 3 بي على 2 زائد بي على 4. شحال كتقايس هادي؟ كتقايس، يلا نحسبوها هادي. اذا هي نشر كاع، هي ناقص 3 بي على 4 زائد بي على 8. نفس المقام اللي هو 8 ناقص 4 في 2 هي ناقص 3 في 2 هي ناقص 6 بي زائد بي اللي كتقايس شحال؟ كتقايس ناقص 6 بي زائد بي هي ناقص 5 بي على 8. نشوفو عندك نكون خطأت في شي حاجة. إذا 2 إكس وي 1 على 2 ناقص 3 بي على 2، إذا ناقص 3 بي على 4 زائد بي على 8 صحيح. إذا ضربت في 2 هي ناقص 6 بي زائد بي صحيح، كيبان لي صحيح. إذا ناقص 5 بي على 8. غنشوف الآخر إلا كانت إكس دابا كتساوي في هاد البلاصة هادي، إلا كانت كتساوي ناقص 4 بي على 3. إذا إكس صغيرة شحال كتساوي؟ إكس صغيرة شحال كتساوي؟ 1 على 2 كرونت إكس هو شحال؟ هو ناقص 4 بي على 3 زائد بي على 4 اللي كتقايس 1 على 2. نشر ولا درت واحد المقام هو الاولاني. اذا مقام واحد هو 12 تري بيان بي على 2. اذا 12 قبيله علاش خرج ليا هنا ناقص 3 بي على 2 زائد كوا زائد بي على 4. هادشي اللي درت هنا. كذلك هنا بي على صحيح. اذا 3 في 4 12 ناقص 4 في 4 هي ناقص 16 بي زائد 3 بي. إذا اللي كتقايس 1 على 2 ناقص 16 بي زائد 3 بي هي ناقص 13 بي على 12. إذا اللي كتقايس شحال؟ هي ناقص 13 بي على 24. فهمتيناش؟ إذا فوالا خرجت ليا هكا. كنقلب على هذا المجال كنقلب عليه هنا. إذا ناقص 7 بي، إذا ناقص 5 بي على 8 خرجت ليا راها، ولكن عندي أنا ناقص 7 بي على 8، وهنا عندي ناقص 13 بي على 24، هنا عندي ناقص 19 بي. عندك يكون عندي خطأ في الحساب. نتأكد بعد هذا اللي مازال مكتوب قدامي عندي هنا. إذا ناقص 3 بي على 2 راها صحيحة، ناقص 4 بي على 3 صحيح، وعندي أصغر طونجونت أصغر صح. إذا هادو هما القوسين اللي عندي اللي خاصني ناخد. سي بيان، ناقص 3 بي على 2 ناقص 4 بي على 3. تما عندي 2 إكس بلس بي سور 4. كنفيريفي فيت في قبل ما ندوز. إذا إكس كتساوي 2 إكس بلس بي سور 4. إذا 2 إكس هي غونت إكس ناقص بي سور 4. إذا بوتيت إكس اللي كتساوي شوف الخطأ فين درتو يا لطيف. شوف الخطأ بسيط. هنا إكس ناقص بي سور 4، أنا درت إكس زائد بي سور 4. إكس ناقص
شتي اكس ناقص. يلا دابا نعاودو هنا اكس ناقص. مزيان نديرو الاخطاء باش كنستافدو. شي كتخرج الخطا بزاف تخرجو، يعني اكس ناقص. اذا دابا يلا دابا شنو تولي عندي هنا؟ 1 في ناقص 3 بي هي ناقص 3 بي على 4، 1 على 2 في ناقص بي على 4 هي ناقص بي على 8. اذا تعطيني ناقص لو حطيت المقام 8، اذا ناقص 6 بي ناقص بي، ناقص 6 بي ناقص بي هي ناقص 7 بي. مزيان دابا صافي مزيان. اذا هذا المجال هادي شنو ولات؟ هادي كونت اكس بوتيت اكس. شحال هي بوتيت اكس؟ هي ناقص 7 بي على 8. هادي راه هي ناقص 7 بي على 8. وهادي حتى نمشيو نحسبوها. هنا خاصني ندير ناقص. اذا شنو ولات؟ عندي 21 ناقص هنا ناقص 19 بي ناقص 3 بي ناقص 19. وي ناقص 19 بي على 24. اذا نشوف واش هي فوالا ناقص 19 بي على 24. اذا هادي راه هي. دابا شنو هذا المجال؟ هذا المجال الاولاني. هذا المجال الاولاني غادي تعوض باش اكس تنتمي الى ماذا؟ ما داخلاش. شكون هو داك الاولاني؟ هو ناقص 7 بي على 8. والثاني ناقص 4 بي على 3 شنو هو؟ هو ناقص 19 بي على 24. انا رجعت للبوتيت اكس. هذه هي مجموعه الحلول اس ديالي. واش نفس الشيء؟ ناقص 7 بي على 8 ناقص 19 بي على 24 نفس الشيء. اوكي. دابا الا مشيتي عاوتاني المجال الثاني خاصك تصاوبهم كاملين. حنا ما نصاوبهمش كاملين باش ما نضيعوش الطباشير ونضيعوا وقتنا. اذا ما نصاوبهمش كاملين. اذا شنو غادي تمشي دير؟ دابا تمشي تاخذ كونت اكس هي شكون؟ هي ناقص بي على 2. تمشي تعوضها هنا. تمشي تعوض كونت اكس بناقص بي على هنا. فين تعوض؟ هنا. هي 1 على 2 ناقص بي على 2 ناقص. نصاوبوا المجال الثاني باش تاخذوا الفكره كذلك. نمسح هنا شي شويه. نتمنى تكونوا خديتوا دي نوت. نمسح هنا. اوكي. نشوفوا المجال الثاني كذلك. ما نكتبش هذه بلاش ما نكتبها. غير بغيت نبين لكم بانك انت لقيتي المجال الاولاني تصاوب كلشي بدقه واحده. تصاوب كلشي بدقه واحده. شنو غادي نمشي ندير دابا؟ نمشي ناخذ ناقص بي على 2 نعوضها هنا. طيب بوتيت اكس كتقايس 1 على 2 ناقص بي على 2 كنعوض بهذه. ناقص بي على 2 كنعوض بها هنا. ناقص بي على 2 ناقص بي على 4 اللي كتقايس 1 على 2 هنا توحيد المقام هو 4 2 في 2. اذا ناقص 2 بي درت توحيد المقام. كلشي كيعرف درت توحيد المقام ناقص بي. اذا ناقص 2 بي ناقص بي هي ناقص 3 بي مضروبه في 1 هي ناقص 3 بي. 2 في 4 هي 8. هي هذه ناقص 3 بي على 8. دابا نمشي نعوض كونت اكس نعوضها بناقص بي على 3. اذا بوتيت اكس تقايس 1 على 2 ديما كتعوضها تما. ناقص بي على 3 ديما كتعوضها في هذه. في هذا الشونجمون دو فاريابل. ناقص بي على 4 تقايس دير توحيد المقام 1 على 2 3 في 4 هي 12. هنا ناقص 4 بي ناقص 3 بي هي ناقص 7 بي. إذا تقايس فينالمون هي ناقص 7 بي على 24 حيت 2 في 12 هي 24. فوالا إذا ناقص 7 بي على 24 ناقص 7 بي على 24. شي دابا مابقاش عندي المجال ناقص بي على 2 ناقص بي على 3. غتولي عندي ناقص 3 بي على 8 ناقص 7 بي على 24. هو المجال الثاني. واش كتلاحظوا كيفاش كنخرجوا المجالات باش نلقاو نفس لا سوليسيون ديال قبيله؟ اوكي. اذا الا درتي هذه العمليه هذه كلها بمجال في الاخر غادي تلقى مجموعه الحلول نفس الحاجه. كاينه شويه ديال الكالكول هنا باش تحول هذه المجالات. حيت هذه المجالات خاصين ديما بغونت اكس. انا خاصني المجالات اللي خاصين ببوتيت اكس. خاصك تبقى تعوض كله. تعوض هذا وتعوض هذا هنا باش تلقى المجال الاولاني. تعوض هذا وتعوض هذا هنا باش تلقى المجال الثاني. كذلك المجال الثالث المجال الرابع المجال الخامس. 8 ديال المجالات. وفينالمون غادي تلقى نفس مجموعه الحلول. نتمنى تكونوا فهمتوني في هادشي اللي درت. دي ميثود اللي هما مهمين وفيهم الكالكول بزاف. كتلاحظوا خاصك تكون عندك عده مهارات. كيفاش تبلاصي في الدائره. كيفاش تعرف شكون هو الجزء اللي خدام لك والجزء اللي ما خدامش لك من الدائره. عده مهارات. خليو لي دي كومونتير في لا فيديو. اوكي. خليو لي دي كومونتير قولوا لي كيفاش كانت لا ميثود وشكون هي لا ميثود اللي مزيانه. واش لا ميثود الاولى
ولا هاد لا ميثود الثانيه، شكون اللي فيها الكالكول شكون اللي ما فيهاش الكالكول، خليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير. نتمنى يكون هادشي مفهوم. بون شونس.